ألف صحة وعافية لكل أم مناضلة مكافحة، حتى الأم اللي ما خلفت بتمنى لها كل شيء. هي الأم وهي الأخت وهي الصديقة. التعبير للأم فيش أي كلمة، يعجز الكلام للأم. عيد الأم مش هذا اليوم. الأم من ما جابتك لحد الآن هي أم، وعيدها الصبح والمساء. الجنة تحت أقدام الأمهات. وانت بألف خير. والأم اللي بتربي بمعنى كلمة تربية شباب ناضلين كافحين هي أم. وإضافة للأم اللي ما جابت اللي مثلنا هي أم، لأولاد الأخو أم، لبنات الأخت أم، لأخوات، حتى إلكن أم. بمناسبة عيد الأم بقدم أحلى تحية لأمي، وكل عام وأنت بخير. بمناسبة عيد الأم بهدي لأمي أحلى سلام وأحلى تحية، وهي أحلى أم وأحسن أم في الدنيا. حابة أوجه كلمة لأمي ولجميع أمهات الوطن. كل عام وأنتم بألف خير، وتضلوا شمعة بيتكم يا رب، وتضلوا منورين بيوتكم، وتضلوا تاج فوق رؤوس أولادكم يا رب. كل عام وأنتم بخير. الأم دايماً أم. عيد الأم يعني هذا بدعة، لازم الإنسان يعني كل يوم له أم، كل يوم في أم وعيد أم، يعني الأم بتضلها أم يعني كل يوم، مش عيد الأم نتذكر على أمنا، كل يوم لازم نعمل عيد لأمنا لأنها أمنا ست الحبايب، فيش بعد أم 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 الواحد. وحابة أوجه كلمة لماما اللي هي الله يخلي لي إياك يا رب وتدومي لإلي، وكل عام وأنت بخير. الله يخلي لنا إياكي ماما، وشكرا كثير على التعب اللي تعبتيه، وأنا لو أجيب كل ورود الدنيا وكل هدايا الدنيا ما بوفي ولا نقطة من تعبك. الله يخلي لنا إياكي وتضلك تاج فوق راسنا.